هي كده حاجه كده وهذا يعني بعض الامور دي بعض اي حاجه معناها حاجه اونلاين حاجه حيه والجيل اللي عارفين يعني ايه جيل الفرق بينهم وبين العلوم الاخرى والسيستمز first introducing myself أنا أحمد كاتب أستاذ ورئيس قسم الهندسة التحليلية الهندسة الجامعية أول قسم تحليلي في الجامعة وأدرس على مكاتب الدولة والجامعة وأنا لي الفخر والشرف أن أنا خريج جامعة القاهرة ودرست في 3 جامعات تحليلية وعديت روايحهم بما يتناسب مع التغير السريع في هذا المجال. معقول يعني انا ادور على الكاميرا بصوت عالي انا ما بسمعش نفسي. اوكي. فبايوميديكال انجينيرنج هو ذلك العلم المتعدد التخصصيه الذي يجمع العديد من التخصصات. بس من ضمنها زي ما هنقول على الريليشن شيب ما بين كل انجينيرنج بيز التكنولوجي بيز هنلاقي الاتي القسم الطيران والهندسه الصناعيه والمعلوماتيه والمواد علوم المواد ماتيريال ساينسز انجينيرنج ده كده في فورم. وبعدين عندنا لايف ساينسز اند بيولوجي بيولوجي انفيرمنتال هيلث ميديكال تكنولوجي مايكروبيولوجي ميكروبيولوجي molecular physiology speech and medical sciences. وبعدين الفيزيكال ساينسز ماثماتكس ميجور اللي عندنا astronomy, atmospheric sciences, chemistry, education space sciences, medicine informatics وكل الحاجات اللي بتتقاطع مع بعضها لو الفيزيكال ساينسز ماثماتكس ميجورز مع الانجينيرنج تكنولوجي ميجور بيطلعوا ابلايد ماثس كمبيوتر ساينس انجينيرنج لما الانجينيرنج تكنولوجي ميجورز اوفرلاب مع لايف ساينسز اند بيولوجي بيطلع الجزء ده. ثم عندنا بقى الحاجه اللي بتجمع ما بين العلوم المختلفه والمتعدده هي البيولوجي. مفيش لما نقول بار هيومن اور انيمال في الجنرال الحاجه فيها سيلز فيها خليه جسم الانسان عباره عن مختلفه سواء خلايا عصبيه خلايا قلبيه خلايا جلد اكسترا. دايما في نيوكليوس نواه وحواليها مجموعه من الاستراكشرز وممبرين وبعدين كل خليه ليها جاره من الخلايا بيكلموا بعض بشكل ما والخليه مع الخليه تتكون مين؟ تكون نسيج والنسيج مع نسيج ممكن يكونوا كل مع بعض. فالأعضاء البشرية المختلفة والأجهزة المختلفة النيورال سيستم، الكاردياك سيستم، النيورولوجي سيستم، الهرمونال سيستم، أجهزة التنفس وخلافه. فكل من هذه القصص بيحتاج إن أنت لما يحصل فيها ولا محتاج تشخص حاجة أو محتاج تدرك حاجة فلابد يبقى في انترفنشن بين النيوكل ده والاكسترنال ديفايس او اكسترنال راديشن عشان تصور حاجه انت تقدر تشخصها وانت بتعالج تقدر تدريب. لو حصل مثلا لحد حصل له ابلكيشن لاي اورجن بتاعه زي تصمم ارتفيشال اورجن يقدر ان هو يفيد السنسيشن ويفيد البريشر ويبعت اشارات المخ ان هو يقدر يترجم هذه الانفورميشن اللي هي اللي عنده ما عندهاش هنا خالص ويسبوها بالديزاين ارتفيشال لينك ويفيد السنسز بتاعت البني ادم وينتربريت البريشر ودرجه الحراره اكسترا ترانسميتد فايا الكترونز وايرز لمين؟ للانترفيس على النيورون المختلفه
في المكان اللي هو سواء نيورز الاعصاب او العضلات الى هذا الجزء بحيث يقطع المخ والبرجر اللي طبيعي اللي في حاجه اسمها الريفلكس اللي احنا عليه هيخش القسم ونعلمه قسم فيسيولوجي لما يبقى عندك شمعه كده وايدك باينه بايدها فبتحس بدرجه الحراره تشد ايدك بس لما تيجي تشد ايدك ما بتشدهاش الا لما تتناسب مع قوه هذه الحراره. البيت فيه كباريت فيه السنسور الموجوده اللي يحس بدرجه الحراره قد ايه يبعت اشاره للمخ المخ يترجمها ولما يترجمها اللي يحصل يروح باعت امر للعضلات في السيستم ده يعني العضلات الفلانيه البايسبس اشتغلت قد ايه كونتراكتد قد ايه اتسد فلو هي درجه الحراره مش عاليه تعمل كده كده لكن لو هي مثلا بوتاجاز حاجه سخنه في المعده تعمل ايه؟ الفرق ما بين الاثنين دول ان في برين بينتربريت سيجنال جايه من السنسورز وتحولت الى نيرف ومشي في هذا النيرف لغايه ما وصلت للبروسيسور اللي هو البرين وبعدين البرين ده انتربريت فرق حد يتحمل سيجنال اللي هو الريسك اللي عليها وكلهم باعت على بصر ايه راجع للكنترول بتاع النيورز مع العضلات عشان تكونتراكت تمام عشان تبعت ايه؟ تبعت هذا تبقى احد التخصصات التي في قسم الهندسه الطبيه وهو البايوميكانكس والبيولوجي. اوكي؟ دي حاجه حقيقي اللي ديزاين هذا الكلام هي النهارده هو يوجد اوضه عمليات متقدمه في مستوى العالم ان في طبيب وفي بايوميكانيكال انجينيرز في اوضه العمليات الذين يقومون بتصميم كافه الاجهزه التي تشخص وتعالج وتعوض الايفكت في الاورجنز او الابلكيشن اللي حصل في الاورجنز او الفانكشنال ديزوردر اللي حصل في الاورجنز عندك العصب نفسه بس في مشكله في الدم محتاج تعمل له ابلكيشن محتاج تعمل له وصله اللي منقطعه بشكل بحيث تقدر الى اخره من ما هو الرابط لهذا الفيلم. وبالتالي البايوجين بيجمع ما بين موست اوف ذا ايه؟ ميجر. احنا عندنا عندي 8 تخصصات في الديبارتمنت وال8 تخصصات في الديبارتمنت دول موست كفر بروفيسورز ويل نون في الفيلد وفي اندستري بايو في مصر هكلمكم عليها ليه. وبالتالي لو عملنا بقى فوكس اكتر على واتس بايوجين احنا لو كان على جلوبال هيلث جنرال يعني في بايو ماتيريالز برين ماتيريالز تقدر تحطها جوه الانسان جوه جسم الانسان ليها نفس الطبيعه بتاعت ايه تكون وظيفه ما في البايو ماتيريالز على سبيل المثال يمكن برين تيشو سلايد تقدر تحطها في الدم تعوض جزء من العضله من برين من النيرفز etc. عندنا في مايكرو فلورنس في علم الحديث دلوقتي تقدر تاخد بسهوله تخش الجسم بالكامل تصور الحاجات اللي تعمل او اللي تصورها بالتكنولوجيا زي الموجات الصوتيه الاتصال السكان اشعه مقطعيه الرنين المغناطيسي المغناطيسي الكترومغناطيسي كل ديزاين القصص دي كلها تبقى ميكانيكيه. ثم عندنا الميديكال الفيلد بتاعه المعدات موليكولار بايوميكانكس على مستوى الموليكيولز زي اللي بتبقى النهارده هنا كمان 10 سنين مش هتروح الصيدليه تقول له اديني كاتيجوري الجسم الحياتي وتذكر لا ده هيكون في عندك شفره جينيه هي ايه سيكونس وعندك ديسكريبشن انفورماتكس على هذه الشفره دي الانتوبيتي اللي هي كاستمايز لحضرتك وما ينفعش من حد يجيب. وبالتالي في دراج ديليفري ودراج ترانسبورتيشن كاستمايز فور ايفري بيشنت فده الفيلد بتاع المين بايوانفورماتكس. ان اديشن للكلام ده خلينا نبص على الخطه اللي هي بتجمع ما بين البايوانفورماتكس ونلاقي تخصصات الهندسه لو بدانا هناخد مثلا من فوق بروكايز كيميكال انجينير عندنا البايوتكنولوجي نانو بارتكلز كان ديزاين نانو بارتكلز مثلا الكورس في جورجيا بيبقى على النانو بارتكلز عباره عن حاجه ذرات الذهب طارت في
وتبقى هاي ابديت بالاورجنز اللي فيها كانسر. فيقدر يستخدمها من بره، يحط الجايد يقدر يستخدمها من بره، ويحط الخلايا السرطانيه بس ما تموتش دي بخلايا طبيعيه. في احد الايدز الكلام بتاع الديزاين بتاع النانو جزء منها كمبيوتر ساينس، جزء منها انجينيرنج، بوليمرز، بايولوجي، كل الحاجات اللي بتحطها في البيس بتاخد منها تبقى ما تحتاجش ما تصديش ليها بروبلم زي البروبلم ثقه في الجزء من الريليشن شيب مع الكيميكال. كمبيوتر ساينس انجينير عندنا كومبيوتيشنال بيولوجي روبوتكس. نشوف دلوقتي روبوتكس كيف هو الجزء robotics capable to identify objects, capable to deal with a single camera or stereo camera. والمفروض ان كمان 10 15 سنه كمان طبعا بالذات في حاجات كتير قوي وعيوب نسرح الوظائف في روبوتس وخلينا في بالي بنحاول ان هو باستخدامات الروبوتس ما تكونش ابلكيشنز عسكريه، لان الافلام اللي احنا كنا دايما نشوفها واحنا صغيرين تدريب 1 تدريب 2 الرايت على الاكويبمنت كلها تفكر بس مفيش الانتليجنس تقدر تخلي ماشي عندنا زي الكمبيوتر يفكر بنفس الطريقه اللي بيفكر فيها، بس احنا بنستخدم استخدامات سلميه ونرفع تشخيص الطبي او العلاج بحيث تخلي الكمبيوتر يفكر بنفس الطريقه للاكسبرت فيزيشن يدايجنوز او يتريت. شو بعد كده الالكتريكال انجينيرز كل طبعا روبوتكس ديفايسز سنسور الفوتونيك سيجنال افكتس بروسيسنج. الاسم بتاعه عباره عن العميد من النوعيات السيجنال بروسيسنج التي لو انا حطيت الكود على كده هعرف السيجنال جاي له كهرباء كلها اشتغل كهرباء. فانت بتشوف افلام الكتروكامي بتاعت الاكسجين والاي ده جاي بيتحول الكائنات من اشتغل بطريقه الكتروكيميكال من اي تخش تطلع طريقه الالكتروكاسين ده تقدر تميجر. نفس القصه في الاي ام جي او في الاي اي جي. شوف دلوقتي في فلوزه نازله الحركه دلوقتي في فلوزه في بعض الموضوعات فوق ايه هو اللي احنا ممكن نعرف نفكر في يمين ولا في شمال، ولو وانت كده حركت صباعك كده كتير وانت ماسك فلوزه ممكن انت حركتها ولا لا. ومش بس كده تتعرف على الاتجاه في ان ممكن نستهدف فلوزه ونعرف نفكر في ايه وهذا بس العلم شغال في هذا الاتجاه، لان وانت بتفكر في سيجنال تطلع على السيرفيس اوبجكتس من بره وكان ميجرد كورليتد مع الحاجه دي. احنا برضه نرجع نقول احنا بنستخدمها استخدامات سلبيه واستخدامات لها علاقه بتشخيص الامراض المختلفه الصرع الصدر والريكتيف اورجنز تقدر تميجر هل ده فعلا حاجه سيميلر للكستمايز ولا دلوقتي بتطلب خلاف patient specific. كلمة patient specific معناها doing it differently to each patient at a time. فعندنا الفيزيكس بايوفيزيكس انثروبوميك ساينسز كل ده اسوشيتد كورسز عندنا في الجامعة. عندنا ماثماتكس اند ساينس عندنا اوبتمايزيشن كلكم عارفين دراسة الرياضة في حاجات لها علاقة بالبارشل ديفرنشال ايكويشن وهيشورنا الديفرنشال ايكويشنز ازاي عمليات كتير جدا بتتم بهذه الطريقه، including statistics مهم جدا في اي حد بيتعلم اي حاجه سواء ديفايس او سنسور او انفورماتكس تيجي لازم عشان تجربها فبتعدي اي ما يسمى ستيجز اوف ريسيرش. تجربها الاول مع سم انيمالز وبعد تاكد انها شغاله فتعمل كلينيكال اناليسيس تروح تاخد المعطى اللي هم عليهم متعسره جدا وممكن تجرب عليهم هذه الحاجه وبعد حاجه خالص لما تثبت الحاجه دي شغاله تاخد ابروف سيرتيفيكت. ما ينفعش تعرض البني ادم لاي نيجر الا لما تتاكد هي بتشتري اي حاجه بيكون عليها سي دي او الدكتور كمان بتكتب عليها سي دي سي مارك اللي هي سيرتيفيكت او اف دي اي اللي هي نقطه انك تتعامل معها.
فالسيرتيفيكيشن ديت ليها ليفلز. هل انت بتبعت سيجنال للجسم ممكن تضر الاورجن ولا انت مجرد بتستعمل حاجه ليها علاقه؟ في كلاسز من السيرتيفيكيشن ديت. طبعا الحاجات برضه بتبقى كفر في معظم الكورسز زي الطلبه كتير جدا والريسيرشرز كتير بيطلعوا نيو ايدياز نيو ديفايسز نيو بروتوتايبس بنعدي عليها كل هذه المراحل. في كلاس اوريدي كرييتد اتكلموا عليه في ثم الكيمستري از ساينسز عندي بقى النانو تكنولوجي والسيرفيس ساينسز اتسيترا. فاجي نيورو بيولوجي مع الكومبيتيشنال موليكولار سيلولار بيولوجي فيسيولوجي وطبيعه دراسه الكليه بتقعد سنتين ثلاثه او اثنين تاخد كليه علوم الهيستولوجي وتاخد كليه سنه ثانيه بايوكيمستري بايواناليسيس وتاخد اناتومي تشريح الفسيولوجي هتعرف الاورجنز كلها عباره عن ايه بتشتغل ازاي الفانكشنز بتاعتها هتعمل حاجتين في اناتومي ومربوط بالفسيولوجي. في اورجنز دي وصف وخلافه وفي بيؤدي هذه الوظيفه. انت عايز تشوف في خلل في الاستراكشر او خلل في الوظيفه عشان تقدر المهندسين تخش تتدخل تصلح سواء في الوظيفه او تزود التحليل في الاستراكشر. وبعدين عندنا بقى الميكانيكال انجينيرنج ده طبعا كل ما له علاقه بالبروسيسز كل ما له علاقه بالمفاصل الصناعيه الاطراف الصناعيه المختلفه الاطراف الصناعيه المختلفه كل واحده ليها الكومبلكسز الرهيبه. مجرد عشان بس تعمل لسه 10 سنين عشان يعملوا حاجه تمسك كوبايه وتحس بالكوبايه هي نوع السيرفس بتاعها شكله ازاي ما تبقاش تتعصب وتلاقي في دايما في كنترول سيستم اللي بين حاجات رايحه ومخ بيترجم ومسك اليوم وبنتكلم على منظومه التحكم. منظومه التحكم دي عندنا طبعا في الدوله المختلفه لازم تانلايز اللي بيحصل عشان تقدر تسبستيتيوت بين حاجه ارتفيشال تقوم باداء هذه الوظيفه كما ينبغي as much as possible. ده كده تغطيه دي للبايولوجي. وبالتالي الموديل بينز predominant multidisciplinary research field growing for many disciplines. لان مفيش حاجه اسمها انت تبقى متخصص في حاجه صغيره كده وتقعد تقضي حياتك كده نوع. انت كل واحده من دول ليها انتراكشن مع اذر ساينسز او اذر كايند اوف انجينيرز. لكن احنا بنبقى عارف حاجات كتير بس متخصص في حاجه او حاجتين. فبرضه عندنا في 8 حاجات رغم كده في ناس متخصصين فيهم وفي اللي بيعرفوا يتخصصوا في الاثنين بس الباقي ما بيبقاش. وبالتالي انت بتاخد التراك يعني. وبالتالي بقى those people who practice the multidisciplinary art and science of bio design. هي فين اللي بتصمم حاجه عشان function or structure itself. من انواع السبيكترم اوف بايو ديزاين عاده الناس اللي بيفكروا في kind of biometers analysis of devices to study and quantify living things او to measure a certain functionality على مستوى الخليه. مجموعه من التولز او طبعا عندنا في البودي تايبس عندنا في سوليد عندنا في حاجه بتبقى سوفت ستراكشرز وممكن تنزل كمان جوه النيوكليس جوه الخلايا من 10 15 سنه الناس اتكلموا على الجينوم. فالنهارده في بقول ان احنا كل واحد عارفين الجينوم بتاعه وهو ان هو انفيرتد الكانسر ده هل جاي من بيرنتس ولا جاي من حاجه بعد ما هي مكتسبه مع الايه؟ مع الانفايرمنت اللي بيعيش فيه. وعشان كده برضه الفاليدرا هتكون التريتمنت ده على مستوى السب سيلولر يعني جوه النيوكليس نفسها في عندنا من 46 كل واحد فيكم كده لكل خليه من خلايا الجسم في 23 فيروس almost 23 فيروس. فالفيروس دي كروموسوم 1 2 كروموسوم 2 لغايه كروموسوم 22 23 بقى الايميل اللي عنده اتش واي اللي عندها اكس اكس. كل كروموسوم ده لما تخش ديبر جواه بتلاقي فيه بيرنس بتلاقي فيه ريجنز اللي هي فيها النيجاتيف ستراكشر بتاعت الدي ان اي
sequence of genes that describe function or that describe structure. فانت لو عرفت هذه القصه تقدر انك تبني وايه تتعامل معاها سواء seeking diagnosis or treatment. عندي binary guideline devices for material made from one living cells. How is what generally inspired by living systems. ثم biointeractive devices for systems that interact with living systems. زي ما بنتكلم عليها الاطراف الصناعيه. ناس كتير جدا هتلاقي حد عنده في العيله حد مركب بيس ميكر في قلبه عشان ينظم ضربات القلب. لانه عنده حاجه من الامراض يا اما بريديكال سرعه في القلب او تاكيكال. ضغط سرعه وكمان حاجه بتكريت الالكتريكال ويفز عشان تيجي تنظم ايه ضربات القلب. الحاجات اللي بيصمم هذا الكلام لابد برضه في الافلام حد خمسه يقدر يحتاج ديفيبريتورز كده على جسم الضغط عشان مين؟ عشان قلبي يرجع يشتغل تاني والموسيقى يشتغل تاني. وبعدين بايولوجيكالي بقى لو بنتكلم عن سبسيتوت بنقدر ان احنا ننزل القصه الطبيه عباره عن تقريبا 3 ساعتين 3 عشان تناقش التراك بتاع الطالب ده ما يبقاش محمل بعدم التخصصيه. بمعنى ايه؟ اللي احنا كان الطالب واحد بيفهم حاجات كتير بس مش كبيره في كل ده. فدلوقتي بقى فوكس على الانفورماتكس تراك قصه الجينوم قصه السوفت ويرز. وده على فكره اعلى حاجه في مصر بتزيد بمعدل عالي هي الشركات التي تعمل في مجال البرمجيات والبرمجيات التطبيقيه. ويوجد في مصر العديد من هذه عندهم شركات بتوبريت في مصر والبرودكت بتاعهم في العالم. ده في الفيلد بتاع الانفورماتكس بتاعك. الاديشن ليه؟ وهنقول اسامي هذه الشركات. ثم عندنا الانسترومنتيشن بتاعك هاو ديزاين ادفايس في الفيلم الكريم. التراك الثالث اللي هو اللي علاقه بالكلينيكال انجينيرنج بتاعك. هو يقول لك ايه؟ يا عم صلى على النبي ده تقدر تتفرج تشتغل في المبيعات. ده كلام فارغ. الالوج ده حد مش عارف حاجه خالص وغالبا ما بيدخلش قسم الطبيه. تمام؟ وبالتالي الكلينيكال انجينيرنج تراك هو دور مهندس في اي هيلث كير فاسيلتي. مستشفى دور زي ما بقول لك مفيش عمليه بتقام حاليا في انجلترا او امريكا اللي دائما يكون فيها في ماركت انجينيرز جوه العمليه. هم اكثر ناس اللي يفهم الاجهزه هو اللي مصممها، هو اللي يقدر ان هو يتدخل بسرعه جدا لو حصل اي حاجه فيها عشان مين؟ عشان الريسك على المريض. الجزء الاخر هو علاقه بالاشعاع وعلاقه بالسيفتي جنرال سيفتي وريليشن سيفتي كيميكال سيفتي صعب. لو انت عايز تخش على الكليه التجاره لو سمحت ما تجيش هندسه الطيران. هندسه الطيران اللي هي انا هقول لك حاجه بسيطه خالص انه مش بس البدايه بقى بين الانجليزي. لسه الشغل اللي بقوله النهارده احمد عصام نتيجي ربع 98 هو اعلى الناس الفيلمز وجي مصر والشرق الاوسط وكل المربع كلهم طلبوا البرنامج اللي بعضهم. اللي بيصمم معظم الاجهزه المصدره الناس بترجع للفرق. ما تفكرش ان انت هتيجي وترجع للفرق. اللي يجتهد وياخد مجال ويبدع فيه ما عندناش معلقه عشان نقعد كده يجي لك جايد لاين وانت بتروح شغل دماغك. انت عندك نظام كلها بريك لازم تفكر وتشغله علشان لما تيجي تلاقي بقى لما تشغله هتلاقي نفسك
ممكن تبقى يمين عن الأرض. إيه هي مجالات العمل المتاحة في مصر؟ سأل جاوب عليه. الإجابة على هذا السؤال هو ثلاثة سيكتور في مجالات العمل في مصر. المجال الأول مجال الانفورماتكس. الانفورماتكس هي المقصود بها البرمجيات الطبية. تلك البرامج الطبية المتعلقة بالتصوير الطبي، متعلقة بالمانجمنت بتاع الانترنت، متعلقة بتحليل صور القلب، متعلقة بتحليل صور المواد الصوتية لتشخيص أمراض مختلفة زي الأمراض الكبدية وأمراض الكلى etc. والسيكتور الآخر برضه الرؤية، وأنا واحد عندي فيه مشروع أنتم كمان 10 سنين تفكروا بكلام كويس، إن أنت لما تروح لدكتور هياخد العين بتاعك كده دخله يعرف كل تفاصيل الميديكال هيستوري بتاعك، مش كل مرة يقول لك أنت جالك إيه وصلت لإيه، خدت دواء نوع إيه، عملت عمليات إيه، عندك حساسية من كل فلاني، عندك حساسية من إيه، وتراجع الريكورد بتاعك وصور موجودة accessible to physicians over the whole country. المشروع المفروض إنه هيخلص إن شاء الله وقدرنا خلصنا الاحتياجات اللي محتاجينها قد إيه، عشان كمان 10 سنين هفكرك أنت ولادك القصة المتعلقة بالإلكتريكال سيركت أو الإلكتريكال ميديكال ريكورد. In addition للتراك التاني والمتعلق بالإنسترومنتيشن بتاعك. ميديكال ديفايسز زي تصميم أجهزة طبية. قسم الهندسة الطبية جامعة القاهرة was established from 1990 والمحل ممكن يتفرجوا عندنا في المعمل. Design, manufacture, and ultrasound equipment 100%. 100% مفيش حاجة اسمها تغيير ولا في حاجة اسمها المكنة تقدر تصور في الأبعاد الرباعية. تصور في الأبعاد الرباعية يعني إيه؟ يعني تقدر تحط الترانسديوسر على البيبي والبيبي شايفه بيتحرك في الأبعاد الرباعية. تقدر تشخص فيه أمراض من المخ الجنين جوه الجسم وتقدر وهكذا، وتقدر تحطه في عملية العلاج لتخطيط العلاج لو داخل تعمل عملية بلابروسكوب وظهر الراحة ويوري لك الحاجة لايف وهي شغالة، بس ما تبقاش الدنيا ماشية زي الأول سواء في البروتين أو في الأبعاد الثلاثة اللي بنتكلم على الأبعاد الأربعة. تحط سلوسر على القلب يوري لك البروتكتيف بتاعها شكلها إيه وتقدر تشخص هذه المشاكل في الورك بتاع الأرض. مثلا كان الاستيميل المشكلة في الإيه؟ الرأس. ده متعلق بإيه؟ أثر الرأس بقى في الانسترومنتيشن، مجال الحضارات الأطفال، الكلى الصناعية، وإتسترا وفي كومبانيز شغالة في المجال. ده كتاب اللي هو معروض بالميديكال انجينيرنج في كل الدكتور في المستشفى، بيهندل العمليات السيفتي، بيهندل عمليات الانستاليشن، بيهندل عمليات البيرشنز والبروكيورمنت. هل التطبيق العملي موجود في القسم؟ القسم في ايده ان في مشكله في العمل بره دي انلايزنج، فده هو ليه كفر، احنا ما بنشتغلش في حاجه بتتحط في الدور. فزي ما قلت الترند مش بس عندنا في العالم كله دائما ابدا وجود طبيب دائما ابدا في وجود ميديكال انجينير بيصمم وبيديني او كل متعاقد مع الديفايس ده اوفر يوز ويفولو السيرتيفيكيشن. برضه جزء من الحاجات الهيومانيتي ساينسز بقول لك مانجمنت، لما بقول لك سيرتيفيكيشن لازم تكون ملم بعد ما تصمم البروتوتايب هتاخده فين عشان تطلع بيها برودكت، فلازم يبقى فيه سيرتيفيكيشن، فلازم ياخد شهاده جوده وكده. الحاجات دي ولازم تعرف يعني ايه ديفرنت سيرتيفيكيتس والفئات بالذات في مجال متعلق بالاجهزه والبرمجيات الطبيه. مجالات العمل في البحث العلمي 99% من الخريجين كويسين شرف البحث العلمي، يعني زي ما قلنا ان الديبارتمنت از مالتي ديسيبلينري and on a daily basis update. يعني انا بقول لحضرتك انا مثلا في 25 سنه دفعه 90 لسه ما اتولدتش تقريبا صح؟ الكورس اللي انا كنت بدرسه مرحله الدكتوراه في 96 غيرت المجال ده او الكتاب او الريفرنس بتاعك او مثلا 5-6 مرات. ما ينفعش ان احنا اللائحه بتاعتنا دي تقعد كنا دايما نعدلها كل 3-4 سنين.
البحث العلمي انا لسه هقول لك حاجه طبعا لسه الاسبوع اللي فات توب كونفرنس للعالم اللي هو بيبقى الابحاث الطبيه اول مره لينا نفسها باحثين والبحث اللي من احسن بحث في الشرق الاوسط منطقه افريقيا اللي عندنا وهيخش بقى الاستماع لاذر 8 ريجنز في العالم في اوروبا واسيا وكذا البنوك المنح للخير انا عايز اقول لكم حاجه ان انا على الاقل ليا حوالي 20 25 واحد من الطلبه بتوعي مع المشاريع مش بيقدروا يكونوا جايبين امتياز ولا معيدين لان عندي 3 4 ما كانوش جايبين امتياز ولا يعرفوا يعني عندنا شرف بس كانوا معايا في المشروع سنه رابعه وخلصوا بنوك الدكتوراه واحد حاليا في جي واحد في سينا واثنين شغالين في الجامعه وكل واحد من الاخرين ال 25 اللي كلموا عنهم يقول لي انا عندي شغلته الخاصه في كاليفورنيا او ان هو ريتيرن باك هوم وبريجننت بيبي. الحكايه من هنا الخارج دي كتيره جدا مشروع ارتو بي ادول كانديديت ما ينفعش ان انت تبقى خريج وخلاص ما ينفعش تقول يا عم انا عندنا كده هبقى مهندس وخلاص بقى مقبول لا مقبول ده معناها انك تروح بقى هو بيضحكوا عليه اللي معاه الشنطه ويروح يشتري اجهزه ويصلح مش عارف مين. That's all you. علىها الهدف ايه؟ ده أول سؤال. هل يمكن أن نعمل في مجال Artificial Lens Design؟ ثالث سؤال ممكن يجي زول عندنا في الديبارتمنت فوق الدكتور محمد طاهر وهوريك معمل لسه جايبينه من الناس اللي بيتكلف 3 مليون جنيه في كورس خاصة بالنيورال انجينيرنج اند ريهابيليتيشن. ريهابيليتيشن اللي هو التأهيل زي الأهل المريض حصل له جابس حصل له حاجه وبيركب له الليمبر جديد فازاي بيهابيليتها النيورولوجيكال بيز وماسكولار بيز الماسك دي عباره عن شويه عظم الاورجنز شويه عظم وشويه عضلات وشويه تندونز ماسكاها وفي موضوع نيورونز هو اللي بيتحكم فيه. الاجابه يعني الكلام ده عندنا في مصر ده بس الدكتور محمد طاهر. طبعا احنا ما بنتكلمش على ان احنا عندنا مانيفاكتشرابيلتي او عندنا مصنع بيعمل هذه الحاجات، لكن عندنا ريسيرش سابق الصناعه، الصناعه الطبيعيه بقى في المجال ده سبيسيفيكلي لكن هيطلع منه فوق اشوف ممكن يشوف برودكتس اوريدي اتعمل يقدر فيه. فمجال الريسيرش والديزاين ده ما زلنا لسه في عندنا موجود حاليا دلوقتي في رايت ستيت برضه واحد خريجين الدفعه 97 عنده معمل اللي هو $1 مليون رايت ستيت يونيفرستي اوهايو اللي هو بيتكلموا عن المجال ده على ازاي تركب اورجنز. الاورجن ده ممكن يكون جاست الهاند او ممكن يكون على ميكانيكال اورجنز معقده وسبحان الله سبحانه وتعالى خلقنا كمبيوتر فريدم رهيبه. عندك على الاقل 12 كمبيوتر فريدم للحركه تمام فليكشن اكستنشن وبعدين اليوم شمال ويمين وبعدين وهكذا عشان تعمل حاجه ميكانيكال رهاب وبدأت تاخد وقت كبير من لسه الكومبيتيشن بتاعت الروبوتس اللي اتعملت في ستيل كوريا ما عملوش حتى 100% من الفانكشنز المطلوبه. الروبوت يمشي وعنده فيه كاميرا عايز يتصور وبعدين يحدد المسافات ويروح ياخد حاجه يرفعها ونلعب من المكان. ففي حتى في مستوى العالم لسه لغايه دلوقتي ما بقاش مجبور عشان نسال السؤال ده بالنسبه لي. المجال من البروجرامينج يمكن ان اعمل فيه 150%. وانا مقتصر على الباي سوفت وير. اوكي. الذين يقومون في شركه IBM مايكروسوفت جوجل ياهو من خريج القسم حاليا كل اللي له علاقه بالبيزنس بروسيس مانجمنت كل اللي له علاقه بالفيتس من اذر بايوميديكال انجينير كلهم خريجين الهندسه الطبيه. اللي كان شغال في هذا الفيلم برضه وصل للفودافون سي او بتاعه الواحد ما كانش بيشتغل في مجال الهاردوير وبالتالي على الكابابيلتي بتاعت السوفت وير وعلى الكابابيلتي بتاعت البروسيسز ان جنرال والبروجرامينج والتدوين. دراسه العديد من العلوم يجعلني ضعيف في المجالات اللي كانوا بي بيرفكت ان everything اللي هو السبع ايد ضايع فيه. انا بقول لك انا لما بسال سؤال ما اعرفوش بقول له لو سمحت روح لكذا لان ده احسن واحد بيفهم. لكن انا بفهم حاجه او حاجتين واقدر ادور فيهم وعارف الاوتوديت
الساينس ماشي فيه شغال ازاي الى اليوم، بتابع كل يوم. يمكن ما اقدرش اقول لك ان انا بفهم بكام التخصصات اللي هم مكتوبين تحت دول اللي احنا ليه شغالين فيهم في الجامعه. خلاها علاقه بالمجال النووي او النانو تكنولوجي. ايه في الاستخدامات السلميه في مجال التصوير الطبي ومجال علاج الأورام ليها ريليشن شيب بالمجال النووي، لأن أنت بتحقن راديو ايزوتوبس علشان تقدر تصورهم بره كاميرا سنسيتيف لهذا الايزوتوب. ومجال النانو تكنولوجي معظم الابلكيشنز اللي كانوا فيها على النانو تكنولوجي انك تحط الكبسوله بالدايمنشنز دي او تحط الضغطه في الرينج بتاع المايكرو فلويد او انك تديزاين سيلز زي الجولد سيل بتاع الدكتور السيد او غيره، فده ديفرنت يس. فبالنسبه للمجال النووي ومجال التكنولوجي يس كومبليت ريليشن شيب. ولازم يكون عندي خلفيه طبيه بالامراض جسم الانسان. الدراسه اللي هي البيز اللي بتاخدها في كليه الطب وكليه العلوم هتكون كافيه عشان تحطك على تراك. انا لهذه اللحظه حاولت بكره انا بروح اعرف حاجه جديده انا ما اعرفهاش، وممكن اقعد ان انا اكمل فيها لحد ما، وبالتالي كل يوم بتتعلم، انا نيفر نو كلنا. فلازم يكون عندك خلفيه طبيه، هيكون عندك بس في حاجه اسمها بيزك وحاجه اسمها ادفانس واحد وحاجه اسمها ادفانس اثنين، مش هتكون زي الطبيب لا، لكن تبقى فاهم بس قوي لما اقول لك الاثنين ده عباره عن ايه المحتويات بتاعته. والله عندي فيه تو هيمسفيرز وعندي فيه هايبوثالامس الجزء المسؤول عن الزنفين ومين مسؤول عن البارت بتاع الثينكينج والكوجنيشن ساينسز في الشمال، البارت بتاع الايموشنز بيبقى عندي ديتيلز اكتر في اليمين، وبعدين عندي في ستراكشرز مثلا ازاي بتحكم في الاورجنز بتاعت الجسم، عمليه هضم وامتصاص وتنفس وقلب الى اخره، وكنترول في العضلات وكده. فهيكون عندك مش بس كده على مستوى الفانكشناليتي، كمان على مستوى اللي هي العمليات الكيميائيه اللي بتختلف جوه بايوكيمستري امتصاص. ده كل ما له علاقه بايه؟ بهذا السؤال. التخصص في القسم ده في سنه كام؟ اكوردنج للائحه الجديده كل الناس هتتعلم لغايه سنه ثانيه نفس الحاجه، وبعدين في الثالثه هيخش واحد من الانسترومنتيشن تراك والانفورماتكس تراك. الرياضه مستوى متوسط وعالي. What do you mean by that؟ هذا السؤال. الرياضه مستوى متوسط وعالي لان بتدرس الرياضه، وعاده في كل المحاضرات اللي بتبقى في الجونيور والسينيور ليفلز اول حاجه بيعملها كل عضو تدريس يخش واسمح لك على كورس رياضه اللي خدته السنه اللي فاتت او خدته السنه اللي قبليها، عشان كذا انا مثلا دلوقتي في سنه رابعه الكمبيوتر فيجن، يعني ده سنه رابعه مثلا المواد ازاي تخلي الكمبيوتر يقدر يصور ويعرف. انا ممكن بكاميرا او اثنين من صوره واحده او اكثر اقدر اعرف البعد بتاعته قد ايه عن الكاميرا، استفدت بتاعته قد ايه، انتوا مين؟ ما تفكروش شكل الشغل ده مبسوطين ولا متضايقين ولا طاقانين الحق، وانتوا بيت وفيليت واكسبريشنز وخلافه، وكاركترايز ان انت محكوم بينما الهدف ده سعاد او سلام. ده احد الحاجات اللي كانت بتستخدم في هذا الفيلد. ماثيماتكس از فيري ريكوايرد. احنا مش بندرس، احنا كليه هندسه ما بندرسش لغات برمجه سي بلس بلس، بتاخدها في الاجازه في تريننج، لكن معظم اللي ابدعوا في مجالات القسم دايما ابدا يستغل اجازته بدل ما يروح يضيع وقت في كلام فارغ وياخد سي كورس سي بلس بلس كورس جافا. مهم جدا اللي هو شايف نفسه ماشي في التراك بتاع البايوانفورماتكس او الانفورماتكس ان جنرال، اللي شايف نفسه في التراك بتاع الانسترومنتيشن اند ديفايسز ده بقى يروح ياخد كورسات في الهاردوير، في الجي اي، في السايد ديزاين، في السيستمز etc. فانت هتبقى التراك تاني كلهم مع بعض، كده كل واحد يبدا يمشي في التراك بتاعه يسعى على هو شايف نفسه اكتر فين. ان شاء الله السؤال يوم حضرتك بتقول ان في انجلترا وامريكا يوجد مهندس طبيه اثناء العمليه
مصر ايه نظامها؟ يس 100% كفر. يعني لازم يتواجد اولاد لما بنتكلم على اعداد مفيش حاجه لها علاقه بالسيرجيكال بروسيجر، مش حاجه لها علاقه بالتريتمنت. التريتمنت ده ممكن يكون تريتمنت ريديشن تريتمنت، ريديوسير تريتمنت، او اي اذر تايب اوف تريتمنت، الا في وجود اللي بيخطط للعلاج. يعني سواء علاج اشعاعي، علاج كيميائي، علاج كهربائي، بيبقى دايما ابدا في حدود البيئه دي. لكن موجود في كل المستشفيات ولا لا؟ نو. نو فور ذا تايم دي، لغايه ان شاء الله الدنيا تتحسن وايه والقطاع الصحي ان هو يتصلح يبقى افضل، ويبقى في خدمه وجوده صحيه مقدمه للمواطنين. الهندسه الطبيه واحد كاتب الهندسه الطبيه تختلف عن الاتصالات والحاسبات. لماذا حضرتك تقول ان رساله زي ما يعمل رئيس تنفيذي شركه دخان هذا له علاقه بالقسم الطبيه؟ احنا القسم زي ما قلت لك مكتوب فيه ايه؟ بايوميديكال انجينيرنج اند سيستمز انجينيرنج. فاحنا بنديله البيزك ساينس والبيزك سكيلز والبيزك تولز المتعلقه بالسيستمز عموما. ولكن اللي عايز يكونتينيو في الفيديو ده بيقطعه في بايوميديكال انجينيرنج. اللي عايز يتكلم على بزنس بروسيس اند بزنس سيستمز بيطلع على اي بي ال وبيشتغل في هذا المجال. اللي عايز يكمل في مجال الاتصالات والفينانس يقدر يروح الاثنين. بس بنتكلم كل ما له علاقه بالكنترول سيستم، احنا من اشد الاقسام اللي بندرس ما له علاقه بهذا الكنترول. فدي مش الجنرال كيس. ده مش الجنرال كيس. لكن انا عايز اقول لك ان نتيجه التقاطعات بين الانجينيرنج ميجرز والانجينيرنج مش ميز ان انت يمكن بي ريدي انك تمشي في اي من هذه الاتجاه، بس مش تمشي زي ما انت كده. لازم تعلم نفسك وتذاكر تاخد كورسات وهكذا عشان تحسن في هذا الاتجاه. هل في معدات لعلاج السرطان في الطبيه؟ وهل ممكن اصنع جهاز لهذا المرض في القسم؟ انا هقول لك حاجه لان انا علاقه بالسرطان. انا قلت استعديت مش اقل من 10 سنين عشان اعمل حاجه واحده بس، ان انا اتراك التريتمنت باترن وديزاين الجوريزمز انها تشوف المرض هيجي فين وكوانتيفاي الريسكس دي من عمري في القصر العيني تروبيكال ميديسن ديبارتمنت على مشاكل الكبد بنحاول نحل فيها حاجه. لكن على مستوى تصنيع الاجهزه كامله اللي لها علاقه بالكات سكان او الام ار ما عندناش النهارده. لكن عندنا اكسبرتيز في الالترا ساوند 100% صنعنا 100%. لكن السي تي عندنا الاكسبرتيز اللي يقدروا يعملوا كل هذا الكلام. بس طبعا ما فيش حاجه بقول لك اذا كنت في مناطق بيصير على مستوى ما فيش دوله اولا بتعمل كل حاجه في الدنيا. ما فيش شركه بتعمل كل حاجه في الدنيا. لازم تبقى متخصص في حاجه وايه اللي تقدر تعملها. وبالتالي عندنا ممكن نصنع جهاز لهذا المرض في القسم. طبعا السرطان it could be treated by medicine, it could be treated by radiotherapy or chemotherapy, it could be treated by surgery. وبالتالي كل واحده من دول بتديك في تراك مختلف تاني خالص. it could be treated by laparoscope منظار تخش منظار علشان تروح تخلع الايه الجزء من التيشوز اللي هو فيه مشاكل. وبالتالي ده سؤال الجنرال يس يو كان if you focus في واحد من هذه الديسيبلينز used for the treatment the diagnosis of the treatment. الشائع في مصر ان تدريب قسم الطبيه والحيويه يعمل فقط في الصيانه. هذا صحيح؟ not true. according to statistics done لتدريب القسم من سنه 80 للنهارده conducted study at our department. almost كلهم بيشتغلوا في مجال الانفورماتكس وحوالي 15% بيشتغلوا في مجال الميديكال ديفايس ديزاين وبيشتغلوا في مجال الصيانه اراوند 30 40. بس برضه مش هقول صيانه، انا هقول كلينيكال انجينير ما انتش تكنيشن. ماشي؟ ما انتش تكنيشن، الجهاز عدل معاه صلاح نو. ثم ما هي المهارات التي توفرها في الطالب الذي يتقدم هذا القسم؟ اقول لك اهو. اولا لازم يكون عنده قدره على التعلم ما هو جديد اون باي ويكلي بيزيس. كل اسبوع بتقرا، ما هوش حاجه خدها تذاكر حل الشتات وتنجح وزي الفل.
هتفشل تماما وهتكره نفسك. التايم مانجمنت بسيط. تبقى دائما ابدا في كل اسبوعين بنتابع اول باول ان احنا بنبني على الحاجات. كل سنه الكوريكولم عندنا رابطينه مش على مستوى الماده، مربوط على مستوى السب شابترز. مفيش اي اوبليكيشنز في الحاجه بتاخدها تطلع في الاخر ان انت يبي ان انجينير كيبل ديزاين اند مانيفاكتشر باي انواع الديزاين انسترومنتيشن او انفورماتكس. اخيرا برضه نصيحه لنا في هذا القسم، نتمنى من حضرتك وحضرتك التوفيق في هذا الديبارتمنت او في الاذر ديبارتمنت من اهل المهندس. بس الفرق ما بين المهندس والخريجين الاخرين هو ذلك الشخص الفاضل اللي بيشغل بيه البرين لاي عشان يحل المشكله ويخترع حلول ويقدر يقيس ان هو الحلول دي بعد ما اقترحها عالج هذه المشكله. المشكله دي بقى في القانون والفرنس اللي انا بتكلم عليها دي لازم معاها. المهم ان انت ترين دماغك ان هو مين يبقى كيبل بالكلام وكيبل تو انفرنس كيبل تو ديزاين and capable to perform measure the performance or the indicator. هي اسئله خلي بالك نسالها فيها. الشركات الفكره قدامكم ده الصفحه قدامكم دي المين ديبارتمنت التراكس اللي عندنا كنترول سيستم انجينير وبعمل سيستم موديل وبعمل انفورماتكس ارتفيشال انتليجنس biological signal processing medical imaging and processing medical physics and radiology medical electronics and measuring instruments biomechanics rehabilitation and neuroengineering واخرهم هو اللي هو الكلينيكال انجينيرنج اللي هو السؤال اللي معظم الناس بيسال عليه. طيب jobs current jobs in Asia عندنا في R&D medical device design and bioinformatics most growing industries in area يوجد ما لا يقل عن من 15 الى 20 شركه بتعمل هذا المجال. والفتره اللي جايه دي الفتره اللي جايه لما تكون بعد شغل خلصنا واحد من الحاجات اللي انا ولي ان انا اخدها من اول مجال الريسيرش اللي شغالين في الدراسه ان شاء الله فيه كمان 5 سنين يبقى عندك ميديكال ريكورد. واتمنى كمان ان الناس تاخد في هذا الاتجاه يبقى عندك درايفنج ريكورد وعندك كريدت ريكورد وهيستوري. مفيش كل ما تروح لدكتور يسالك انت عملت حساب ايه؟ عملت عمليات ايه؟ خدت ادويه ايه؟ ولما يجي يكتب لك دواء السيستم عنده بيقول ان في تعارض ما بين الدواء ده والحاله الصحيه بتاعته او ما بين الدواء ده والدواء الثاني عنده ضغط عنده سكر عنده هيستوري. فده واحده من الحاجات اللي احنا بنسعى عليها وفي اولموست كل سنه بتنشا شركه او شركتين. بنيجي القسم السنه دي وهقول لكم هيكون 20 اللي جاي ان شاء الله 4 سنين دلوقتي 5 سنين دلوقتي ان احنا نكريت 20 ديفرنت كومبانيز بيشتغلوا في مجالات مختلفه. كلينيكال انجينيرز ان هوسبيتال، سيستم انجينيرز ان جنرال. بتكلم عن سيستم انجينير ده حاجه مش بس كده داتا اناليسيس كمان. واحده من اعلى البي جوبز في العالم دلوقتي انك تانلايز داتا اناليتكس وتشوف الترند بتاعها ماشي ازاي. بالذات بتكلم على population بتكلم على data record والنوت كيبل بهذا الايشيو والقطاع. وبعدين في الاخر خالص مجال المينتنس اند سيلز. كومبانيز that's an example. عندنا في ايجيبت ناو عندنا كومباني في سبين جست خش عليها way this PowerPoint to you عايز حد يكتب عليه. Microsoft ID technology, Xerox, Dell System, بسبب تكنولوجي البلاستيك امثله عديده واديشن بقى الليست اللي فوق بيشغلوا اي بي ام في مجالات حتى من البيزنس بروسس مانجمنت بيستخدموا جدا في البلازما. كل ما له علاقه في مصر الجديده وزي مصر والدول العربيه وافريقيا واوروبا وحاليا عندي على الاقل 3 من الخريجين شغالين في الكيب كود 23 بيصمموا ويصنعوا لجيمس سينج وفيليكس. مديري فيليكس اولموست في المنطقه دي كل اللي حوالين 200 دولار فيليكس ده محمد مصطفى ده من 97. فلو عايز اقول اسامي ناس فشركات عندي اقدر حاجه زي اللي هو مين فاحنا في القسم حتى المطار مش الاقسام الحديثه خالص يعني الموجودين دفعه 80 في اسئله
حضرتك اصلا ايه سر اسم القسم هو هندسه طبيه ومنظومات؟ ليه اللي دخل مش عندي عدد طول على الجامعات وجود مراوح ولا ايه اللي دخل جابولي اللي دخل المنظومات للهندسه الطبيه؟ اللي دخل المنظومات في الهندسه الطبيه. اوكي هو سؤال كويس. الديبارتمنت اسمه ايه؟ Systems and Biomedical Engineering. Biomedical Engineering and Systems. Those who opened the department in 1976 كانوا عباره عن مين؟ يعني احنا الديبارتمنت العالم مثلا هتلاقي اخر بروجرام انا كنت بشتغل فيه في جامعه تنسيق. هذا الديبارتمنت اسمه كالاتي، احنا بنخطط منين؟ من ايه سيستمز اند بايوميديكال انجينيرنج وبايوميديكال سيستم. الديبارتمنت كان اسمه ميكانيكال ايروسبيس اند بايوميديكال انجينيرنج. it was not part. وبالتالي لو جينا قلنا المفروض نقطع ان هو اسم البايوميديكال انجينيرنج يخلق من الثلاثه التانيين دول، بس هيبقى منهم سبيد من ميكانيكال انجينيرنج. اوكي؟ احنا هنا خرجنا من الكتريكال انجينيرنج صناعه. زمان كان اسمها الهندسه الكهربائيه، تمام؟ كان في اثنين من الاساتذه متخصصين في السيستمز كنترول سيستمز، هم اللي بدأوا هذا النظام. دول هندسيين عشان ودول محدش من الموجودين دلوقتي في هذا الفيلم. طيب وبالتالي كلمه سيستمز دي انت عندك اسمها مليان انظمه. بنتكلم على النيورولوجيكال سيستم، بنتكلم على الميكانيكال سيستم، بنتكلم على الكيميكال سيستم، كل حاجه فيها فيدباك. السنسورز اللي بنتكلم عليها ده ما هو فيدباك. ومش بس كده، التظبيط ده هو البني ادم سبحانه وتعالى الحرب 37 على طول. ازاي بيحصل الميجر بتاعت البرين، والبرين لو هي عاليه فبيبقى في اكشن على اعصاب مورد، حاجات انها ايه؟ انها تقدر تعمل. اول بقى بتستخدم من بره تحط بقى تلج، تحط تاخد الكورس يسيبها 16 درجه الحراره. لكن الطبيعي الهيومنز عموما الصيني والنيجيري والمصري بيتحركوا 37. انا بتكلم على سيستم، السيستم معناها في بلوك دياجرام كده عندك مين بيخش على ايه ومين بيبقى الناس بيرجع يخش تاني عشان يحط سيرتن افكت او يابديت حاجه انها فولو سيرتن جايد لاين او فولو ستيب ريسبونس. انت ممكن يظهر الريسبونس بتاعك ده ممكن يبقى حاجه تقول كده، او ممكن يكون اوفر دامج اندر دامج كريتيكال دامج عشان يوصل للستيب ستيت. بس الطاقه كده بقى 37 بس الكنترول سيستم الدرجه حط العين بتاعنا 9 درجه مئويه في اي وقت. الحر الرهيب اللي احنا موجودين فيه ده درجه الحراره العين دي اقل كتير قوي من درجه حراره جسمك كامل. بنتكلم على الهارت ريت بتاعك، معظم الناس الطبيعيه بتتكلم على 70 80 دقيقه في الدقيقه مثلا. تقدر تقيس دول في الثانيه هتلاقي مثلا واحده شويه عشان تبقى 70 80. ميجرز عديده عامل على مستوى الدرجات استخدام عن عضلات وخلايا وخلايا عصبيه، خلايا جلديه، خلايا حسيه، خلايا جلديه. خلايا بقى بتزيد على مستوى الخليه الشعر. فكلمه سيستمز دي جايه منين؟ جايه من جنرال سيستمز بس في كاستمايز اند تيلور انتو ذا بايوميديكال سيستم. اوكي؟ لكن هذا لا يعني ان الناس اللي هتشتغل في البايوميديكال سيستم دي have the system skill background. We are working with the skills and the tools. الشنطه ازاي تعمل الفيدباك؟ ده بنروح على حاجه فيري كومبلكس يبقى كبير وتيجي التولز دي عشان تعمل حاجه مور ادفانس. سؤال تاني؟ اكتر الدول بره مهتمه بالمجال ده. اكتر الدول بره مهتمه بالمجال ده. الدول بره مهتمه بالمجال ده. مهتمه بالمجال ده. واحنا الرد بتاعنا في مجال البي ام اي من 85. يعني البروجرام عندنا مثلا نقول من افضل 100 برنامج على مستوى العالم. ليه؟ عندنا الديزاين بتطلع وبعدين البرودكت في الاخر هو ولا بعض. لما هتيجي ترانك الدول على مستوى العالم هقول لك الاتي امريكا تقول واحد،
ثم تيجي وراها اليابان واوروبا، تيجي وراها بقول اليابان فممكن تكون اسيا عامل بقى على الصين وكلام الصين دلوقتي تقريبا بتدفع كل حاجه حتى في المستوردات اللي الناس سجادة الصنع امريكا اللاتينيه مليانه بس انا عايز اقول لك احنا في حاجات احنا اللي بنجيب الصين حتى على مستوى المؤتمرات. اول مؤتمر في امريكا اللي هي عالم منظمه الهندسه راحوا كده الطلبه هم رؤساء المؤتمر وعامل اجابه المؤتمر وحاكمين وقفه ده راح عندنا وقبل ولم الفجر الثانيه بقى كانت في شيلي المره الجايه في فلوريدا فده طالع من عندنا. احنا مش بنعمل كل حاجه نو احنا في مجموعه من الناس ومجموعه من الشركات بتفوكس فيه عشان ليها يميز عن الاخرين لان انت لو رحت عملت اللي هو بيعمله بره مش هتقدر تكمبيت معاه مش هتقدر تفوز فانت تاخد الحاجات اللي انت تقدر تعملها وتعملها كويس قوي وبسعر قليل المجال اللي احنا عندنا هنا في مصر الويجز نفسها مش عاليه عشان كده المالتي ناشونال كومبانيز بتحب الكوبريت ان التكلفه بتاعها مش عاليه تكلفه الراجل جوه بتاعتها اللي هي اغلى من هنا الصين اغلى من هنا عندنا في الشركات كتيره تفتح في هذا الفئه وممكن ان شاء الله مع في التحسن في القصص اللي هي تبقى شركات اخرى تنشا صناعات اخرى تنشا السيده الاخرى في هذا اليوم العام ارقام تقريبا الواحد شويه في الصفحه في السيده دي يا جماعه اوكي شكرا لكم ان شاء الله في الاقسام القسم بتاعي كده او ثاني نوع الاوفيس بوليسي فاي وقت جاست ستوب بعض وعايز تسال او عايز تسال حد من الموردين احنا بنيجي احنا بنوبريت زياده الاسبوع رئيس القسم يتواجد من 9 ل 5 مساء كل يوم. بالنسبه للمصطلح النبوي القسم البيضاء